اليوم نظمت جماعة ألوان الطيف للفنون سوق خيري لمجموعة من الفنانات في خانقين لعرض أعمالهم اليدوية برعاية الشيخ أحمد حمد كريم، عضو مكتب السياسي للاتحاد الوطني الكردستاني، ويستمر في حديقة دارا كونارا لمدة يومين. هو البازارات صارت يعني ثقافة بكل المجتمعات وكل المدن، فالهدف منها هو أول شيء تمكين النساء، يعني من خلال أن يكون لهم مصدر مادي، ونعلم الناس أنه يشجعون المنتج المحلي والأعمال اليدوية والحرفية.